أهلا بكم بمحاضرة الذكاء الاصطناعي Artificial Intelligence أو ما يعرف اختصارا بال AI. في منتصف القرن العشرين بدأ عدد قليل من العلماء استكشاف نهج جديد لبناء الآلات الذكية بناء على الاكتشافات الحديثة في علم الأعصاب ونظرية رياضية جديدة للمعلومات والتطور الهائل في علم التحكم الآلي بالآلات والأنظمة. وقبل كل ذلك عن طريق اختراع الحاسوب الرقمي تم اختراع آلة يمكنها محاكاة عملية التفكير الحسابي الإنساني أو البشري. أسس المجال الحديث لبحوث الذكاء الاصطناعي أو تم تأسيسه في مؤتمر تم عقده في حرم كلية دارتموند في صيف عام 1956. أصبح هؤلاء الحضور قادة للذكاء الاصطناعي لعدة عقود، خاصة جون ماكافي، مارفن مينسكي، إيلين نورث، وهاربل سيمون، وهذا الأخير الذي أسس مختبرات للذكاء الاصطناعي في معهد MIT للتكنولوجيا وجامعة ميلون وستانفورد. هم وتلاميذهم كتبوا برامج أدهشت البشرية بهذه التقنية الجديدة، وكان الحاسب الآلي يحل مسائل في الجبر ويثبت نظريات المنطقية ويتحدث اللغة الإنجليزية. وبحلول منتصف الستينات أصبحت تلك البحوث تمول بسخاء من وزارة الدفاع الأمريكية البنتاغون، وهؤلاء الباحثون قاموا بالتوقعات الآتية. في عام 1965 قال هربرت سيمون: الآلات ستكون قادرة في غضون 20 عاما على القيام بأي عمل يمكن أن يقوم به الإنسان. وبعده بعامان قال مارفن مينسكي: في غضون جيل واحد سوف يتم حل مشكلة خلق الذكاء الاصطناعي بشكل كبير. ولكنهم فشلوا في إدراك صعوبة بعض المشاكل التقنية التي واجهتهم في هذه المقولات التي تم إحداثها. في عام 1964 أو 74 وردا على انتقادات السير جيمس الإنجليزي ونتيجة الضغط المستمر من الكونغرس لتمويل مشاريع أكثر إنتاجية، قطعت الحكومتين الأمريكية والبريطانية تمويلهم لكل الأبحاث الموجهة في مجال الذكاء الاصطناعي، وكانت تلك تعتبر إحدى أو أول انتكاسة لأبحاث الذكاء الاصطناعي. وعادت في أوائل الثمانينات شهدت أبحاث الذكاء الاصطناعي صحوة جديدة من خلال النجاح التجاري للنظم الخبير الإكسبيرت سيستم، وهي أحد برامج الذكاء الاصطناعي التي تحاكي المعرفة والمهارات التحليلية لواحد أو أكثر من الخبراء البشريين. في حلول عام 1985 وصلت أرباح الذكاء الاصطناعي في السوق إلى أكثر من $1,000,000,000، وهذا ما شجع الحكومات إلى إعادة التمويل من جديد. ولكن بعد سنوات قليلة، أي في عام 1987، بدأ انهيار في سوق لغة ليبس ماشين أو هي تعتبر إحدى لغات البرمجة، لغة برمجة الذكاء الآلي، وكانت هذه الانتكاسة الثانية، ولكن كانت لفترة أطول من الانتكاسة السابقة. في أواخر تسعينات القرن الماضي وأوائل القرن 21 حقق الذكاء الاصطناعي نجاحات أكبر، وإن كان ذلك إلى حد ما كان يحدث وراء الكواليس. تم استخدام الذكاء الاصطناعي في العمليات اللوجستية واستخراج البيانات والتشخيص الطبي والعديد من المجالات في جميع أنحاء الصناعات والتكنولوجيا. ويرجع ذلك النجاح إلى عدة عوامل، منها القوة الكبيرة للحواسيب الحالية، زيادة التركيز على حل مشكلات فرعية محددة، وخلق علاقات جديدة بين مجال الذكاء الاصطناعي وغيرها من المجالات، والعمل في مشاكل مماثلة. وفوق كل ذلك بدأ الباحثون بالالتزام بمنهاج رياضي قوي ومعايير علمية صارمة. وعطفا على ذلك يمكن تعريف الذكاء الاصطناعي أو يعرفه معظم الخبراء يتوافقون على عدة تعريفات، لكن هم لها فكرتان أساسيتان. الأولى أنه يشمل دراسة مراحل الفكر عند البشر من أجل فهم ماهية الذكاء. ثانياً أنه يتعامل مع ما تمثله هذه العمليات من خلال أجهزة الحاسوب والإنسان. يمكن القول بأن الذكاء الاصطناعي يتعلق بدراسة كيف نجعل الحواسيب تفعل الأشياء التي يفعلها الناس في الوقت الحاضر وبصفة أفضل. كما يعرف مارك فوكس الذكاء الاصطناعي على أنه النظرية المتعلقة بكيفية عمل العقل. إن التعريف التي تم تقديمها لهذه الفترة بخصوص الذكاء الاصطناعي تركز على أن فكرة الذكاء الاصطناعي، ولكن هناك تعريفات أخرى تركز على معرفات أخرى مثل صنع القرار وحل المعضلات. أهداف الذكاء الاصطناعي: في عام 1943 حدد وينستون واربراند وجاستن
ثلاث أهداف الذكاء الاصطناعي: جعل أجهزة الذكاء أكثر ذكاء وهو هدف رئيس، فهم ماهية الذكاء، جعل الأجهزة أكثر فائدة. لكن على الرغم من أن هدف الذكاء الاصطناعي الرئيسي هو بناء أجهزة تعمل على تقليد ومحاكاة الذكاء البشري، فإن إمكانيات المنتجات التجارية والصناعية الحالية المتعلقة بالذكاء الاصطناعي بعيدة كل البعد عن إظهار أي نجاح ملموس مقارنة مع الأهداف والقدرات المرجوة من الذكاء الاصطناعي. ومع ذلك فإن برامج الذكاء الاصطناعي هي في تطور الأفضل مع مضي الوقت، وتزداد إنتاجيتها ونوعيتها من خلال العمل الآلي لعدة واجبات تتطلب ذكاء بشريا. مفهوم السلوك البشري أو السلوك الذكي: يمكن استكشاف معنى للسلوك الذكي من خلال عدة علامات للذكاء. أول شيء التعلم أو الفهم من خلال الخبرة، عمل شيء معقول من الرسائل المتناقضة أو المبهمة، سرعة الاستجابة بنجاح لموقف جديد تتضمن تلك استجابات مختلفة ومرنة. أيضا للتعريفات الذكاء: استعمال التعليل لحل معضلة وتوجيه السلوك بفاعلية. أيضا ممكن التعامل مع المواقف المحيرة للفكر. أيضا أخرى الفهم والاستدلال بطريقة عادية وعقلية سديدة. ممكن من الأمور الأخرى تطبيق المعرفة أثناء إدارة وتشغيل الظروف البيئية، والتفكير والتعليل ومعرفة الأهمية النسبية للعناصر المختلفة لموقف معين. الذكاء الاصطناعي مقابل الذكاء البشري: يمكن فهم القيمة الكاملة للذكاء الاصطناعي بشكل أفضل من خلال مقارنتها مع الذكاء الاصطناعي أو البشري. وقد حدد كابلن في عام 1984 أن الذكاء الاصطناعي له عدة حسنات تجارية هامة. أولا، الذكاء الاصطناعي أكثر ثباتا بينما الذكاء البشري أقل ثبات. يسهل نسخ وتوزيع الذكاء الاصطناعي بينما تتطلب عملية نقل المعلومات من شخص لآخر نظاما طويلا للتلمذة والتدريس الصنعة، ويستحيل نسخ الخبرة من شخص لآخر بشكل كامل. الذكاء الاصطناعي أقل كلفة من الذكاء البشري. أيضا الذكاء الاصطناعي ثابت وشامل، أما الذكاء الطبيعي لا يستقيم على حال واحدة، لأن معظم الناس ليسوا على حال واحدة ولا يقومون بالواجبات بنفس الدرجة. يمكن توثيق الذكاء الاصطناعي وقرارات الحاسوب بسهولة عن طريق متابعة نشاطات الذكاء النظام، أما الذكاء البشري فيصعب إعادة برمجته أو إنتاجه. يمكن للذكاء الاصطناعي تنفيذ واجبات محددة بطريقة أسرع مما يستطيع تنفيذه الإنسان. يمكن للذكاء الاصطناعي أيضا القيام بأعمال محددة بأفضل من كثير من الناس. في المقابل من ذلك يكون تعريف الذكاء الطبيعي أو البشري تفضيلات أو يتميز عن الذكاء الاصطناعي. الذكاء الطبيعي خلاق ومبدع، بينما الذكاء الاصطناعي جامد ولا روح فيه. ويمكن أن يستفاد من الذكاء الطبيعي من استعمال الخبرة الحسية المباشرة، بينما نظم الذكاء الاصطناعي تعمل عن طريق إدخال معلومات رمزية. إن التعليل الإنساني قادر على الاستفادة في جميع الأوقات من التجارب السابقة. على الرغم من أن مزايا الذكاء الطبيعي تتفوق على الذكاء الاصطناعي، لكن تقانة أو دقة الذكاء الاصطناعي متطورة تنتج في كثير من الأحيان تحسنا ملموسا، خصوصا في الإنتاجية والنوعية. المعرفة في مجال الذكاء الاصطناعي: من المعتاد في ميدان نظم المعلومات التمييز بين البيانات والمعلومات والمعرفة واستخدام المعرفة. يمكن تمييزها أو تفصيلها بالتالي: البيانات أو الداتا مجموعة من الأعداد الرقمية التي تعني بياناتها شيئا من حقائق لكن بحاجة إلى معالجة. المعلومات الانفورميشن بيانات منظمة يكون لها معنى بالشخص الذي يستلمها وتكون في كثير من الأحيان نتيجة معالجة. المعرفة النوليدج يمكن تعريفها أو لها الكثير من التعريفات، يمكن سردها أنها الفهم، التعلم، جميع ما يتم إدراكه، الخبرة العملية والمهارات، المعرفة أو الاعتيادية، علم الاطلاع والاعتراف، معلومات منظمة وقابلة للتطبيق. جميع هذه تعني المعرفة. أين يتم استخدام المعرفة؟ رغم أن الأسلوب أو لا يستطيع الخبرة أو الدراسة أو التعلم حتى الآن كما يفعل العقل، لكن المعرفة المغذاة له بواسطة الخبرة تتم من البشر.
ومثل هذه المعرفة المؤلفة من حقائق ومفاهيم ونظريات وأساليب إرشادية وإجراءات لها علاقات فيما بينها، لكن تتم تنظيمها من خلال البشر. الاختلافات بين الذكاء الصناعي والحوسبة التقليدية: تبنى البرامج التقليدية على متوالية أو القاسم المشترك، وهو إجراء معروف بوضوح مبني على ستيب باي ستيب أو خطوة باي خطوة، ويجري اتباعها من أجل حل مشكلة ما، ويمكن أن تكون معادلة رياضية أو إجراء تسلسلي يقود إلى حل. بينما الحوسبة بالذكاء الاصطناعي تبنى على على تمثيل رمزي وعلى التلاعب بهذه الرموز. وفي الذكاء الاصطناعي يعتبر الرمز حرف أو كلمة أو عدد يستخدم ليمثل شيئا أو عملية أو العلاقة بينهما. تطبيقات الذكاء الاصطناعي: استخدم الذكاء الاصطناعي بنجاح في مجموعة واسعة من المجالات، من بينها النظم الخبيرة الإكسبيرت سيستم، ومعالجة اللغات الطبيعية، والتمييز بين الأصوات، وتمييز وتحليل الصور، وكذلك تشخيص الطبي، وتداول الأسهم، والتحكم بالآلي، والقانون، والاكتشافات العلمية، والألعاب الفيديو، وألعاب الأطفال، ومحركات الإنترنت على جوجل كسبيل المثال. في كثير من الأحيان عندما يتسع استخدام التقنية لا ينظر إليها بوصفها ذكاء اصطناعيا، فتوصف أحيانا بأنها أثر للذكاء الاصطناعي، ومن الممكن أيضا دمجها في الحياة الاصطناعية. ممكن نتكلم عن الأنظمة الخبيرة الإكسبيرت سيستم، وهي برامج استشارية للحوسبة تحاول تقليد عملية التعليل ومعرفة الخبراء في مجال حل أنواع المشكلات مثل معضلات محددة، فهي من صميم الاهتمامات الكبيرة التي بفضل قدرتها على زيادة الإنتاجية وعلى دمج قوى العمل في مجالات تخصصات جديدة غير قادر البشر على العمل فيها. معالجة اللغات الطبيعية: تمنح معالجة اللغات الطبيعية مستخدمي الحاسوب القدرة على الاتصال مع حاسوب بلغتهم الأم، وستسمح هذه التقنية إلى بزوغ فجر من التخاطب من أنواع اللغات أو النقاط المشتركة بين أفراد العالم أجمع، في إظهار الفرق في استخدام لغة برمجة الحاسوب غير المفهومة، كما تسمح أيضا في تركيب وصياغة الجملة وإعرابها وإصدار الأوامر. أيضا فهم الكلام والصوت، وهو أن يتمكن الحاسوب من تمييز وفهم لغة المحادثة التي يتم إجراءها. من الأنظمة الأخرى الإنسان الآلي أو الروبوت وأنظمة الاستشعار. أنظمة الاستشعار مثل أنظمة الرؤية والإدراك واللمس ومعالجة الإشارات، جميعها يتم مزجها بالذكاء الاصطناعي وينتج عنها الإنسان الآلي، وهو آلة تعمل بالكهروميكانيك ويمكن برمجتها لتقوم بأعمال متعددة. أيضا الحاسوب وتمييز المناظر. التمييز البصري هو إضافة بعض أشكال الذكاء للحاسوب وصنع القرار من أجل إنتاج معلومات رقمية على الشاشة، ثم استخدام هذه السيطرة على حركة الإنسان الآلي وفي التحكم بسرعات أحزمة النقل وجودة خط الإنتاج. أيضا التعليم بمساعدة الحاسوب الذكي. إن التعليم بمساعدة الحاسوب الذكي يمكن أن يستطيع الإنسان رؤيته كجهاز نظام خبير، مع أن الهدف من النظام الخبير هو تقديم المشورة، بينما تقديم الذكاء الاصطناعي في التعليم هو للتعليم وليس للمشورة. هناك تطبيقات أخرى مثل البرمجة الآلية، وهي عملية إبلاغ الحاسوب بما نريد أن يعمل بالضبط. تلخيص الأخبار: الكثير من البرامج الذكاء الاصطناعي تعمل على قراءة المجلات والكتب وتلخصها بسرعة كبيرة جدا. أيضا من التطبيقات الأخرى برامج الترجمة، وقد أصبح للحواسيب القدرة على ترجمة الكلمات والجمل من لغة إلى لغة أخرى. في نهاية المحاضرة، تطورت تطبيقات الذكاء الاصطناعي إلى الحد الذي يجعل المبرمجين لها في مراحلها المتطورة عاجزين عن إدراك أبعاد قدرات هذه الآلات التي يخترعونها أو يبرمجونها أو يطورونها، وهذا يخالف ما عهده المخترعين للآلات طوال فجر التاريخ والاختراعات، فكانوا يعرفون جيدا سابقا طبيعة عمل اختراعهم ويستطيعون بكل سهولة شرح عمل تلك الآلة والاختراع، لكن حان في الوقت الحالي يصعب التنبؤ فيه. لذلك حان الوقت للتغيير في عالمنا بانتهاج أفضل الطرق الاقتصادية والتعليم لاستيعاب الواقع والتحديات التي نواجهها حاليا في هذا المجال، سواء في جانب تصنيع تطبيقات الذكاء الاصطناعي وتطويرها بما يتكيف مع ثقافتنا، وفي جانب الابتكار والإبداع الذي يجعل الاجتياح العالمي لمنتجاتنا وارد ومنافس، أيضا كأقل احتراز مما نواجه من تغيرات مستقبلية في العالم أجمع. نشكر لكم متابعتكم ونلقاكم قريبا بإذن الله في موضوع جديد.
you